سلام شباب شباب، ان شاء الله بخير. وياكم ديقرا. اليوم يا اخوان رجعنا بحلقة جديدة وسلسلة جديدة يا اخوان، سلسلة الحياة الواقعية يا اخوان. بسلسلة الحياة الواقعية ان شاء الله عندنا اهداف كلش كلش كبيره. بس قبل لا نبلش المقطع يا اخوان، حطنا like واشتركوا بالقناة تشوفون مشتركين، خلونا نوصل الحلقة اكبر عدد من اللايكات. وشكرا على تفاعلكم بالحلقة اللي فاتت يا اخوان، رهيب رهيب، انتم رهيبين يا اخوان. وبس ما اطول عليكم اكثر، اشترك بالقناه، خلينا نبلش الحلقة الأولى. okay يا اخوان، طبعا هسه راح نبلش حياتنا كمشردين، ما عندنا كل شيء فلوس، عندي 15,000 دولار وساكن بهذا البيت. تعال خلي اشوفكم البيت مالتنا اللي راح نبلش باللعبة هذه. okay يا اخوان، مثل ما تشوفون بيت كلش كلش تعبان، طبعا بيت المشردين هذا. مثل ما تشوفون عندنا هنا مشرد، ان شاء الله ما يقعد من النوم، ووضعيته كلش تعبانة. خلينا نشوفكم يا اخوان هذا البيت مالتنا، خلينا نشوفكم المطبخ. طبعا بيت مشرد تماما، يعني هذا لقيته هيجي مشردين قاعدين، قلت خل اقعد وياهم. حمام هنا، تقدر تسوي حركات وحبشكلات. مهمتنا يا اخوان ان لازم نلقى شغل. هذا قاعد. صديق، انا جوعان. والله انا هم جوعان يعني. ما في اكل؟ ما في اكل، ما في اكل. روح روح نام، روح. انا ينام، انت قاعد، انا اذا جاء اكل. okay، روح نام. طبعا يا اخوان طلع صديقنا اللي ويانا قاعد بالبيت هندي. اوه، اكو والله بيض مسوين. تعال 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 صديق صديق. صديق، في اكل؟ تعال تعال، في اكل في اكل، تعال اكل هنا. ها، okay يا اخوان، مثل ما قلت لكم انه احنا مهمتنا انه نجمع فلوس على مود نغير هذا البيت يا اخوان، نشتري لنا بيت جديد، نشتري لنا سياره، نشتري لنا شيء، لان هاي مو حاله. فالخطه مالتنا هسه راح تبلش. شرطه من البدايه، اعوذ بالله، جتنا الشرطة للبيت. شنو مسوين؟ شنو صار؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك حبيبي؟ والله بخير الحمد لله، تفضل. انت ساكن هنا في هذا البيت؟ انا ساكن انا وصديق هندي. كم شخص يسكن في احنا هذا ساكنين البيت؟ حاليا اثنين والباقي كلهم بالشغل. طيب، الله لا يهينك، طب معي قدامي علشان تشوفني البيت في الداخل وافتشه. تفتشي؟ عندك امر محكمة او شيء تفتشي؟ عندي امر محكمة وعندي كل شيء. تفضل لعد، يلا. وين الشخص الثاني اللي معك؟ هذا الشخص الثاني. وين الشخص؟ صديق هندي هندي. ها صديق. تعال تعال، هذا الجندي يشوفك. صديق، انا ما سويت شيء. من اي دولة؟ هذا من الهند من صديق. الهند. عطني جواز سفرك يا حبيبي وعطني الله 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 الله. اوراقك. حاضر صديق، صديق، انا ما اسوي شيء. خلاص، ما عندك مشكلة يا حبيبي، استقبل. تعرف تبتسم يا اخوان. عطني اوراقك. اكيد، تفضل. ما عندي شيء والله. شوف حضرة الشرطي، والله ما عندي شيء، انا قاعد ما عندي حتى فلوس وقاعد بهذه لحد ما ربك يفرجها. أنا بصراحة أرسلتني دائرة الأمن والمواصفات كلها مطابقة عليك، إنه في عليك مخالفات. اي مخالفات؟ انا ما مسوي شيء. كم دولار؟ كم دولار؟ 100,000 دولار مخالفات، وعندك مهلة خلال شهرين لازم تسددهم، إذا ما سددتهم يا حضرة الشرطي، منين اجيب لك 100,000 دولار هسه؟ هذا كثير والله صديق. يا حبيبي، أنت تلتزم الصمت، أنت يا حبيبي معك شهرين تسددها، إذا ما سددتها يجون الأمن ياخذون. okay، شكرا. وبس. شكرا. الله شكرا. يعطيكم العافية. تحياتي تحياتي. شباب، كنا تبن كنا تبن. صديق، انت عندك معك فلوس تدين انا؟ صديق، انا يدينك 2 دولار. استغفر الله يا اخوان، هاي منين طلعت؟ طبعا انا حاليا عندي 15,000 دولار، لازم نروح شنو؟ لازم نروح نبلش نلقى شغل من هسه. okay يا اخوان، لازم نلقى شغل من هسه. انا عندي طبعا هاي التراكتر يا اخوان مالتي، كنت الم بيه زبالة وابيعها كخرده، بس هسه وين القى خرده؟ والله ما ادري شباب، هاي منين طلعت لنا ال 100,000 دولار؟ منين نجيبها؟ 15,000 دولار حاليا عندي يا اخوان. يا الله، نقول ان شاء الله ان شاء الله. هذا بيتنا يا اخوان، شوفوا، ان شاء الله نلقى شغل، ان شاء الله نشتغل شغل يكون قانوني، اهم شيء يكون قانوني يا اخوان، لان خلاص انا تشردت لان كنت بالسجن، فلازم نلقى لنا شيء قانوني. okay يا اخوان، طبعا هسه وصلنا للمدينه. طبعا انا عايش يا اخوان بالمنطقة الغير امنه، مثل ما تشوفون المنطقة الحمراء هذه منطقة غير امنه، يعني عادي يقتلوك عادي بالش اسمه، بس اذا دخلت هذه ورا هاي السيطرة راح تكون منطقة امنه، ممنوع القتل ممنوع. بعد ما نعبر هاي السيطرة خلينا نشوف شنو يصير. والله يا اخوان تخوف صراحه، يعني حاليا اكو منطقة تفتيش وما تفتيش. فشنو رايكم يا اخوان بالحلقات الجاية انه تكتبوا لي شنو لازم نسويه او شنو افضل شغل ممكن نقدر نشتغله؟ ان شاء الله الشرطة ما تحاسبني لان انا داخل بهاي السيارة على المدينة. ما عندي سيارة يا اخوان، ما عندي سيارة غيرها صراحه. لازم نشتري لنا بيت، لازم نشتري لنا سياره، لازم نشتري لنا هواي شغلات ونضبط نفسنا بهواي شغلات. اذا تشوفون حتى ملابسي بقى، الملابس يا اخوان مشققه حرفيا، شوفوا مشققه وشوم وبالنعال وبالشحاطه. اريد منكم تكتبوا لي بالتعليقات يا اخوان اهم شيء. okay يا اخوان، دخلنا حاليا المنطقة الامنه، يعني هسه ما حد يقدر يقتلني، ما حد يقدر يسوي لي اي شيء. شوفوا يا اخوان، عندنا اكثر من خيار، يا انه نسرق بيوت، يا انه هواي هواي شغلات نقدر نحصل بيها فلوس. فانتم برايكم يا اخوان نقدر ندخل ونجمع فلوس، نجمعها بالحلال لو بالحرام؟ باختصار الكلام يا اخوان، خلينا ندخل يا اخوان على العالم نسالهم هل يحتاجون موظفين لو لا. خلينا نسال يا اخوان. شوف العالم هنا كلها عندها فلوس، بس حرفيا انا ما عندي فلوس. السلام عليكم. عليكم السلام. الغالي، شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله، طيب. الغالي، والله محتاج شغل، تقدر تشغلني عندك؟ والله حتى انا زيك عاطل. يا اخي، انا علي مخالفات 100,000 دولار لازم اسددها. مشكور مشكور. السلام عليكم. ممنوعات وصلوا ولا ما وصلوا؟ ابتعد من هنا، ابتعد من هنا. الله. ممنوعات وصلوا ولا لا؟ شباب، هذا يبيع ممنوعات وما ممنوعات. والله يا اخوان ما ادري صراحه، بس هذول شكلهم يخوفون حيل. خلاص يا اخوان، خلينا نرجع لمكاننا والله كريم، يعني هي تجي ان شاء الله الفلوس. خل الله الله الله، يدعمني يدعمني. تفضل حبيبي، تفضل. ابغى تعال عند فوق ذيك البراميل الحمر وبطلع فوقك. كم تعطيني؟ كم تعطيني؟ 7000 دولار. يلا تعال تعال. شلون اطلعك؟ تعال، بالبداية انطيني فلوس حبيبي، تعال بالبداية اعطيني فلوس وبعدين. كم اعطيك؟ 7000 دولار. يا اخوان يا اخوان، بدينا نجمع فلوس، حتى ما ادري شنو يريد صراحه، بس 7000 دولار تمشي شغل. احنا عندنا حاليا 17,000 دولار، اذا نجمع بعد اكثر ان شاء الله توصلها ل 100,000 دولار. حبيبي بشر، شكرا. وصلت يا اخوان 7000 دولار. يلا، شو تريد هسه اسوي لك؟ والله يا اخوان اشتغلنا اول شغله وحصلنا منها 7000 دولار، حرفيا لازم ما نسوي شيء، بس انه يجي يصعد فوق يصعد سيارته فوق سيارتي عادي. حبيبي، خلصت فلوسك. والله ما نجحت المحاولة. اخذنا فلوس 7000 دولار، الحمد لله والشكر. صار عندنا 24,000، باقي لنا 75,000. ما ادري صراحة منين اجيبها، بس ان شاء الله خير. okay يا اخوان، طبعا ما قدرنا نجمع فلوس صراحة، ما اعرف شو اسوي. نقول الله كريم يا اخوان، نطبق السيارة مالتنا ونقول الله كريم، ما عندنا غير هاي الكلمة صراحة يا اخوان. الله الرزاق، الله الرزاق. نشوف هذا صاحبنا الهندي. المبلغ 1,000,000 دولار وصلني يا اخوان، وصلنا 1,000,000 دولار، وصل 1,000,000 دولار يا اخوان. شباب، لازم نهرب على السريع، لازم نهرب على السريع. وين الهندي؟ وين الهندي؟ راح اجيب الهندي شغله وياي. 1,000,000 دولار يا اخوان، نقدر نشتري بيت هسه، بيت وسيارة وشو. oh my God. بالبداية خلينا ناخذ اكل، خلينا ناخذ اكل يا اخوان. شنو نقدر نشتري؟ خلينا نشتري لنا خمسة فلافل، ناخذ لنا واحد شاي بروستد، ناخذ لنا 12 بروستد. خلينا نهرب يا اخوان، خلينا نهرب. خلاص، الهندي ما موجود. اعوذ بالله. ارفع ايدك بسرعة. ما سوى شيء والله. كم المبلغ اللي وصلك؟ 1,000,000 دولار. 1,000,000 دولار؟ اي. تعرف هذا المبلغ عندك مهلة 5 دقائق ترجع بيه هذا المبلغ لاصحابه. خلينا نهرب يا اخوان من الباب الخلفي. الله الله الله، اطلع، افتح افتح افتح، اطلع، اهرب اهرب اهرب. وقف وقف. اسف اسف. مستحيل تهرب المبلغ يرجع لاصحابه. تعال وراي، اطلع برا وارفع ايدك. يلا يلا يلا، بس ما لا تطلقون علي، والله ما مسوي شيء. اذا ترجع الفلوس ما حد يطلق عليك. تعال مش وراي. وين ماخذين هذول يا شباب؟ اعوذ بالله. شوفوا شوفوا. رجع المبلغ هسه هسه هسه، هذا الوقت ترجع المبلغ بهاي اللحظة. دقيقة دقيقة، انطوني، والله يخليكم انطوني 100,000، والله بس ادفع المخالفات. رجع المبلغ هسه، ذاك 1,000,000 دولار بالتمام والكمال. شباب، لازم نرجع لهم المبلغ حرفيا، نحول لهم ذولا ما يشاقوا وياهم. بسرعة ذا اقول لك. وصلك المبلغ؟ خلاص، وصل المبلغ. خلص، روحوا بس عوفوني، يلا. لا، بس بقت شغلة واحدة. شنو هي الشغلة؟ لا، بشرفكم لا تاخذوني، بشرفكم والله ما مسوي روح شيء. جيب سيارة بسرعة. والله ما مسوي شيء. شنو السيارات؟ بس لا سيارات. ولا كلمة، ولا كلمة دا اقول لك. يا الغالي، الله يخليكم بس عوفوني، والله ما مسوي شيء. مو اقول لك ولا كلمة. يلا خلاص خلاص. شباب باقوني، شباب خطفوني عصابة، يعني فوق ما انا علي مخالفات 100,000 دولار يا اخوان، هسه انخطف ويودوني لغير مكان. انت كيف تاخذ الفلوس اللي مو مالتك؟ والله العظيم فهمني وصلتني. شلون؟ والله وصلتني بالغلط، والله العظيم وصلتني. اخلص، انت حرامي. والله مو ولا حرام. كلمة، انت حرامي وراح ناخذ حقنا منك. طيب، والله العظيم مو انا سرقتها يا حبيبي، والله العظيم. لا تحلف، لا تحلف، لا والله تحلف، لا وصلتني، تحلف. والله وصلتني، يمكن بالغلط حبيبي، بالغلط وصلتني. راح استخدمك بابشع طريقة. ورجعني للبيت، والله العظيم ما عندي عليه ولا كلمة. عليه مخالفة 100,000 دولار والله. عليك مخالفة 100,000 دولار، هذا سبب سرقت. لا والله. هذا السبب، صح؟ والله ما سرقت، والله والله مو انا يا عمو. لا، انت وموضوعك انتهى. شباب، شلون اقنعهم؟ شلون اقنعهم؟ حرفيا ما اعرف شلون اقنعهم صراحة. والله ما سرقت، والله ما سرقت، مستعد كل شيء اسوي لكم بس لا تعدموني بشرفكم. انت فقير؟ والله فقير. تريد فلوس؟ اي، بداع تمك، اشتغل وياكم، شو تريد اشتغل وياكم، بس اهم شيء ادفع المخالفة، بعدين يسجنوني. وما تحكي ولا كلمة للحكومة؟ ابد ابد. شباب، شنو بالتعليقات؟ شو تقولون؟ نتعامل وياهم ذولا لو نشتغل وياهم مرة ويعوفونا وراها؟ اي. انا اقول مو ناقصنا ارانب. لا لا لا، بشرفك، الله يخليك. لا، هذا اريده، هذا مستعد كل شيء يسوي على مود كل الفلوس. اي شيء. ولهذا اي شيء. السبب اي شيء تريد. مستعد تأدي مهمة وبيها خطورة كلش كبيرة؟ عادي، بس شنو يعني خطورة بشرفك؟ والله انا ما عندي شيء وخايف انا حيل. وصل سيارة من الممنوعات وتعبر الحدود وتوديها للمكان المطلوب من عندك. شباب، شفتوا كمية العساكر الموجودين بالحدود؟ شلون اعبرها هاي هسه؟ بس فهموني. زين، ايش قد تدفع لي؟ 200,000 دولار. موافق. موافق؟ موافق. روح جهز السيارة. جهز السيارة يا الغالي. شنو يضمن لي انه انتم راح تتركون؟ شوف، يعني اسوي لك مهمة هاي وخلاص، كل واحد يروح بطريقه. نشوف. على حسب اللي يعجبني. راح افك الكلبشه عنك، بس ما اريد اي حركة. okay، روح شوف السيارة، روح شوف السيارة. شباب اعتقد راح نهرب. وين رايح؟ لا بس تعال. كنت دا اشوف. انتبه على نفسك، انتبه. إيه، والله. السيارة وصلت، تعال امشي وراي. يلا. هذه السيارة لازم تعبر عن الحدود وتوديها للمكان المطلوب من عندك. شنو بداخلها؟ داخلها ممنوعات. يلا تمام. بس انت راح تقول للحدود انه هاي السيارة بيها بواري مي. زين انتم عندكم، زين بلكي وقفوني الشرطة. ما راح يوقفوك ويسوي لك اي شيء، واذا فكرت تخون او تهرب ابد. وما تنفذ المهمة، حياتك راح تنتهي. لا، ابد، وياك انا ان شاء الله. حوالي 50,000. شكرا، يلا. 50000 دولار. يلا، شكرا. okay يا اخوان، طبعا حولنا 50,000، يعني الشباب ثقة. okay خلينا نوصل لهم السيارة هاي من الممنوعات ونعوف. يلا تم ان شاء الله. وصل السيارة للموقع اللي راح ارسل لك اياه في ال phone، وبعدها خبرني. يلا تمام. okay شباب، نسوق والله كريم يا اخوان، نسوق والله كريم. ادعونا شباب، ادعونا. بالسلامة، بالسلامة. okay يا اخوان، مبدئيا شنو احنا لازم نعبرها هذا المكان. okay راح نحدد على هذا المكان ونمشي ونقول يا الله. شوف الظلام الدامس يا اخوان، لازم نهرب هاي الممنوعات وندخلها المدينة. صراحة ما اعرف شلون حدخلها، بس ان شاء الله ما ننلزم، ان شاء الله ما ننلزم يا اخوان. احنا قربنا، ما باقي لنا شيء نوصل الحدود. طبعا اكتبوا لنا بالتعليقات يا اخوان اذا حبيتوا هذه السلسلة، على مود انزل لكم الحلقة الثانية، لان تعليقك كلش كلش مهم وتفاعلك على الحلقة كلش كلش مهم، على مود نعرف يا اخوان انتم اذا حبيتوا هذه السلسلة راح نكملها. وان شاء الله بالايام الجاية راح يكون عندنا فلوس وما نحتاج عصابات، وراح نشتري بيت اللي نريده ونشتري الشغلات اللي نريدها والسيارات اللي نريدها. واذا حتى هذا يا اخوان ممكن احنا نقدم على الشرطة، فاكتبوا لنا بالتعليقات هم اذا تريدون نقدم على الشرطة، هم ان شاء الله نقدم، واللي تريدوه حرفيا اللي تريدوه احنا راح نسوي، وهم وراح نخلي صورة التعليق مالته بالحلقة الجاية يا اخوان. okay يا اخوان، هسه نرجع لوضعيتنا، نوصل السيارة، لازم نوصل السيارة باسرع وقت. okay يا اخوان، طبعا خلينا نخترع لنا كذبة خاف ينزلونه. خلينا نقول يا اخوان انه السيارة هذه تصليح المجاري يا اخوان، نقول له وان شاء الله الوضعية تمام. طبعا باقي لنا كلش مسافة قليلة، وصراحة خايف يا اخوان ان الشرطة توقفنا وتنزلنا صراحة، بس خلاص نمشي هاي اول مهمة وان شاء الله يتركونا العصابة هذولا. شو اكتبوا لنا بالتعليقات هم شنو ننظم العصابة لو ندعوفهم؟ هم دي ينطوني فلوس كلش زينة، يعني انطاني 50,000 دولار، صار عندي 77,000 دولار، باقيين 30,000 دولار حرفيا، ونكمل المخالفات مالتنا ونكمل كل شيء، يعني بعد ما نحتاجهم ممكن. فاكتبوا لنا بالتعليقات هل انه تريدون ننضم للعصابة هاي لو لا. okay يا اخوان، وصلنا سيطرة، بسم الله، مغصت بطني قامت تهفيني. يا الله يا الله يا الله، يا رب يعديها على خير، يا رب يعديها على خير، يا رب يعديها على خير، يا رب يعديها على خير. اوه اكو شرطي، اكو شرطي، بسم الله الرحمن الرحيم. شباب شوف الشرطي والله. اطبق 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 اطبق. okay. اطبق هنا. انزل من السيارة حبيبي. نزلت والله ما مسوي شيء. شنو تشتغل؟ شنو هاي السيارة؟ مجاري، انا مجاري. مجاري. اي اسوي مجاري يعني. خلاص الله يعطيك العافية، اعطيني هويتك الرئيسية. okay هاك هوي. عامل مجاري تابع لشركة water. اي بالضبط. تمام بس افتش السيارة. حضرة الشرطي اقول. ايش فيك تلبكت؟ لا ما تلبكت عادي، يعني ما عادي فتشها للسيارة، بس انا اقول اذا نحكي هنا على جنب شوي لان نندعم. تعال خل افتش، تعال خل افتش السيارة، تعال. لا بشرفك، سيدي، باوع. نعم سيدي. تمام جاي سيدي الحين. بس سيارتك وحرك سريع. عبرنا يا اخوان والله ما فتشني، والله لو نفتش السيارة يا اخوان كان اكلنا تبن، اكلنا تبن حرفيا. والله تركني، والله تركني، ما ادري شو صراحة شلون تركوني. السيارة لو نفتشيها كان مليانة ممنوعات يا اخوان، بس اهم شيء نوصل السيارة بخير وسلامة على مود ناخذ الفلوس وندفع الغرامة وخلاص نرجع لبيتنا، حتى لو اعيش فقير انا راضي. okay هسه احنا عبرنا، هسه ننتظر الموقع يوصلنا. طبعا دز لي الموقع. okay خلينا نشوف الموقع وين. اوه على الميناء، تهريب ذولا يريدون يهربون الممنوعات. عدينا الاصعب صراحة، عدينا الاصعب، ما بقى لنا شيء. وصلنا تقريبا هسه، طبعا وصلنا تقريبا المكان هذه. اخوان والله تعب صراحة، انا ما احب اكره انه اعيش بقلق. اعتقد هذا المكان يا اخوان، yep هذا المكان، هذا المكان. بس وين الشباب اللي يستلمون الطلبية؟ وين الشباب اللي يستلمون الطلبية؟ ان شاء الله ما غدروني يا اخوان. شباب ما ادري وينهم صراحة، بس يلا خلينا ننتظرهم، ننتظرهم. خلينا نرجع. والله جو. هذا منو هذا؟ حياك، منو انت؟ منو انت؟ 150,000 دولار وصلتني. وصلت. شكرا يا حبيبي والله، شكرا والله، انطيني حظك حبيبي، شكرا كلش هواية. خلاص احنا انتهينا؟ خلاص روح. شباب على البيت ركض، على البيت خلاص راح ندفع ال 100,000 دولار المخالفة ويبقى عندنا 100,000 دولار نسوي بيها اللي نريده. خلاص يا اخوان. انا تعبت من هذا الشغل الغير قانوني. وصلنا البيت خلاص. اعوذ بالله، بس لا موجودين الشباب، يا رب ما موجودين، يا رب ما موجودين. خلاص عوفوني. وين الهندي صاحبنا؟ حتى الهندي صاحبنا يا اخوان شرد، بعد ما يريد. خلاص باكر ان شاء الله نروح ندفع المخالفة هاي. خلينا ننام هسه يا اخوان، تعبنا صراحة. خلاص يا اخوان راح ننام هنا، اخاف يجي هذا الهندي ناني نايم مكانه، انام بالارض يا اخوان. يلا تصبحون على خير، ان شاء الله نشوفكم الصبح. okay يا اخوان صباح الخير. okay طلع الصبح، خلينا نروح ندفع المخالفة ان شاء الله. اوف اوف. يلا يا اخوان ان شاء الله بالحلقة الجاية راح نشتري سيارات. اعوذ بالله يا اخوان، هذول شنو بس يعرفون عندي فلوس يجون على السريع. تفضل حبيبي. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل. ايش صار على المخالفة، دفعتها ولا لا؟ يا حبيبي انت مو قطعتني شهر، ايش ما ادري انه صار عندي فلوس. يا حبيبي اقول لك يا من دولة باللي ايش دراك؟ يلا تعال هاك، ايش قد المخالفة حبيبي؟ 100,000 دولار. 100,000 دولار. يلا هاك هاي 100,000 دولار الغالي، وصلتك ان شاء الله. خلاص الله يعطيك العافية ان شاء الله. حبيبي شكرا شكرا. روح شوف حياتك. okay يا اخوان هسه راح نروح، لازم نلقى شغل على مود نشتري لنا بيت.